ايه ده؟ نزليها، نزليها حالا. طبقك ايه ده؟ ايه يا جماعه ده؟ ايه ده؟ انا في عزومه دلوقتي، انا مخضوضه من المنظر ده. فطير حلو، الاقي اللي قدامي ماسكاها لي بايدها، مبدئيا ايدها ملزقه ومش عارفه تحط ايدها فين. ومش بس كده، وهتحطه بقى في الطحينه وهتحطه في العسل بالكبر ده، بالفرفته دي، بوسخه الدنيا، بوسخه المفرش. وايه صاحبه البيت دي؟ ايه اللخبطه دي؟ طب هي مش عارفه يعني، طب الفطير كتير نجيب طبقين من دول ونحط فيه، وهيقع على المفرش. العسل والطحينه، ايه توضيبه السفره دي؟ ننقل العسل في بوله والطحينه في بوله، وكل واحد معلقه عشان نحطه هنا. وهو يا جماعه ايه المشكله؟ اهو اهو، واقرب طبقي واحط. تمام. وبعد كده بحط ده هنا اهو. ايه المشكله؟ بالشوكه وبالسكينه وباكله اهو. تمام. هحطه في بقي، حتى ده بيفرول. اوكي. ولو عايزه العسل طبعا لازم، طبعا هي صاحبه البيت مش حاطه خالص معلقه، احطه وباكل. هو ده الصح يا جماعه ده.